احنا نشرنا لينا في رياضات كتيره هنا، وانا من عشاق شرم الشيخ من زمان قوي، ومن عشاق جنوب سيناء بصراحه، دهب ونويبع وكل شرم الشيخ. لما جيت هنا وباجي من زمان فما لقيتش ان الرياضه دي منتشره جدا هنا في شرم الشيخ، فقلت لا، هو ينط ان احنا ننشر الرياضه دي هنا عندنا في شرم الشيخ. لقيت ان المكان حلو جدا، اقدر احط فيه الخيل بتاعتي. حطينا الخيل هنا مبسوطه من الجو، مبسوطه من الزباين. عندنا زباين كتيره بتيجي تركب من جميع الجنسيات، انجليز، فرنسويين، المان، سويسريين، روس، مش عايز انسى الجنسيات، عرب طبعا كتير بيجوا عندنا هنا. فالحمد لله لقينا اقبال على الرياضه ديت، كمان رياضه كويسه من ضمن الرياضات اللي موجوده في شرم الشيخ. احنا عندنا هنا صحراء وعندنا هنا شواطئ. ما نعملش الموضوع ده ليه؟ فحضرتك بينا نجيب الخيل، لانك انت تركبي. انا كنت بركب بره في اوروبا في الفورست، انما هنا مفيش فورست ولا حاجه، بس عندنا صحراء برضه في استمتاع كتير. ده غير ده خالص. هم نفسهم يجوا هنا عشان يطلعوا في الصحراء ويركبوا في الصحراء. وعندنا الصحراء هنا رائعه، والجبال جميله، والبحر برضه نفس الموضوع، حاجه رائعه وحاجه جميله، وسبحان الله يعني في الحاجات دي كلها. الخيل لو مش مبسوطه الزبائن مش هتبقى مبسوطه حضرتك. فلازم الخيل تاكل كويس، تشرب كويس، تتمرن كويس، تتدرب كويس. كل الحاجات دي مهمه جدا. البوكس اللي بينام فيه الحصان لازم حضرتك يبقى فيه البيدنج ده، يعني زي المرتبه كده ينام عليها، يعني في نشاره، بنحط له نشاره او قش رز الحصان ينام عليه جوه. كل يوم لازم الحصان حضرتك يطلع الملعب. بنستضيف بطولات هنا كتيره في الملاعب عندنا هنا، بطولات انترناشونال وناشونال. استضفنا حضرتك حوالي اكتر من 15 بطوله عندنا هنا في الملاعب ديت. هنا عندنا ملعبين، ملعب للورمينج اب بنجهز فيه الخيل، وملعب تاني بتبقى فيه البطوله هنا. الملعب اللي هو دوت الخيل لازم تطلع كل يوم حضرتك تتمرن في الملعب دوت الصبح، وعندهم رحله ولا حاجه بعد الظهر بيطلعوا مع الرحله. فاحنا نشرنا الرياضه دي في شرم الشيخ عشان احنا بنحب الموضوع ده، وبرده فايده للزبائن اللي بتيجي تركب عندنا وبتتبسط عندنا. أنا بحب جدا أركب الخيل، ومش أنا بس، أنا وولادي والعيلة. أنا بقالي كتير خالص، يعني ممكن فوق ال 25 سنة. وطبعا هنا الخيل بتلاقي من كل أنواع، بتلاقي الخيل الإنجليزي، الخيل الألماني، الحصان العربي الجميل بمواصفاته الجميلة. وأجمل حاجة هنا إنك بتلاقي الناس بتقابلك مقابلة كويسة، بتتعاملي كويس. كمان بتلاقي اماكن تتفسحي فيها، بتلاقي مناظر جميله جدا. العنايه هنا في منتهى الجمال، من ناحيه النظافه، من ناحيه المقابله، من ناحيه الخيل نفسه. يعني تحس انت لما بتركبي خيل، الخيل ده معتنى بيه ولا الخيل ده مش معتنى بيه. فهنا بتلاقي الخيل، وبتلاقي السيفتي، مع يعني معايير الامان بتلاقيها موجوده، وبياخدوا بالهم من الديتيلز ومن التفاصيل البسيطه اللي هي تخلي واحد يتدرب كويس، او واحد يستمتع لمجرد الاستمتاع بالخيل، او لو حتى واحد بيحب ان هو يدخل مسابقه ويعد نفسه او يدخل بطوله. وانا صراحه سواء انا او اولادي او العيله او اصحابي بنستمتع جدا بالخيل وبالمواصفات الجميله اللي موجوده هنا ومقابله الناس.